يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى في الشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أوسع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك أيدي أرفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فإن رددت فأي باب أقرع. حاشا لجودك أن تقنت عاسيا، فالفضل أجزل والمواهب أوسع.